بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكل محبين تربية الطيور الزينة. طبعا الجو اليومين دول وخاصة في الشتاء والحاجات دي كلها، فالشمس بتبقى قليلة جدا. وطبعا بنبقى محتاجين حاجة عشان نرفع المناعة بتاعت الطيور بتاعتنا. ومن ناحية تانية برضو عشان الايه التخصيب، لان انتوا عارفين ان الطيور انسب وقت ليها للتكاثر والفأس والحاجات دي كلها بتبقى في فترة الشتاء. وانا طبعا بحب الفترة دي طبعا جدا. بالنسبة لو هتركب العشوش وهتعمل الحاجات دي كلها، طبعا بعيد عن الصيف وطبعا والحاجات اللي بتيجي من الصيف والحاجات دي كلها. فطبعا انا بنصح كل الاخوة اللي بيربوا الطيور دي كلها، وعن تجربة انا جربت بنفسي كل الحاجات دي كلها. في فيتامين جميل جدا. ده طبعا بيبقى عبارة عن في كالسيوم، وفي فوسفور، وفي مغنيسيوم، وفي زنك، وفي فيتامين د 3، وفي وحدات دولية، وفي تقريبا 200 ألف وحدة دولية، وفي ب واحد، وفي بي 6، وفي بي 12. يعني مكونات جميلة جدا وكلها في عبوة واحدة. اسمه روفاكال. روفاكال اسمه روفاكال. ده جميل جدا يا جماعة، لرفع المناعة بتاعت الطير. وبرضه بيزود برضه نسبة الخصوبة. أنا جربته بيزود نسبة الخصوبة وبيرفع المناعة جامد جدا للطيور في الوقت اللي احنا فيه ده حاليا. فاحنا ممكن ده جميل جدا نستخدمه. اسمه روفاكال. روفاكال ده جميل جدا وعن تجربة. في بقى حضرتك، طبعا حضراتكم مش هنستخدمه كل الوقت، لا احنا مثلا هنمشي 5 ايام، وعلى حسب المسقة بتاعتك كبيرة او صغيرة. يعني مثلا لو على اللتر 1 سنتي، عندك مثلا السقاية الكبيرة ممكن تحط عليها 5 نقط، 10 نقط. ممكن نحط عليها 10 نقط. السقاية الصغيرة 5 نقط. لو انا مثلا شغال باللتر، لا هو انسب حاجة يبقى 1 لتر. 1 سنتي للتر الواحد. ده جميل جدا، ممكن نستخدمه يعني. طبعا 5 ايام، وهعمل فيصل يوم واحد. هعمل فيصل يوم او يومين على حسب ما انت الحالة عندك يعني على حسب الدنيا عندك شغالة ازاي. فهنعمل فيصل يوم واحد بس. ممكن بقى بعد كده نخش بقى في الاملاح المعدنية، وخاصة لطيور الكوكتيل. الاملاح المعدنيه مهمه جدا، مهمه جدا. بس مش هستخدمها لمده 5 ايام، لا انا هستخدمها مثلا مده 3 ايام، كده يومين، 3 ايام بكتير يعني ماكسيموم 3 ايام. ممكن نستخدم 3 ايام ماكسيموم، نستخدم 3 ايام اللي هو الايه، الاملاح المعدنيه. في بقى عندي بالنسبه للخصوبه، مع ان برضو الروفاكال برضو هو على فكره برضو بيزود نسبه الخصوبه وعن تجربه. في بقى عندي مثلا اللي هو الفيتامين اللي هي 3 سيلينيوم. ده جميل جدا برضه في رفع الخصوبة والحاجات دي كلها. بس انا بالنسبة لل... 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 للناس، مثلا لو مربي كمية، مثلا ما عندك كام جوز، لو انت مثلا مربي 3 4 اجواز من نوع واحد او جوزين من نوع واحد، يفضل يعني مثلا مش هجيب جوز كوكتيل لوحده، ممكن نخلي 2 جوز كوكتيل. فاهمني ازاي؟ ده اصلا الكوكتيل بيحفز بعضه، بيبقى فيه تحفيز لبعضه. سيبك من قال اي هاري في اي مكان تاني، لا عن تجربة. وانا بتكلم عن تجربة. انا ابتديت في المشوار ده من الصفر، ما كنتش عارف حاجة. بس فعلا لما بديت ان انا اتابع واحدة واحدة كده قدامي، فعلا اتضح لي حاجات كتير جدا. الكوكتيل بالذات لازم أن يكون عندك، يعني ايه، من الافضل يكون عندك جوزين. لان الجوزين بيبقوا محفزين جدا لبعض. مثلا في الفلل، في الاسترالي، في اي نوع، خلي عندك 2. طبعا ما فيش 2 او ما فيش المساحه، مش، لا يبقى خلاص اوكي هستخدم الحاجات دي كلها. بس انا زي ما بقول لحضراتكم، بالنسبه للادويه اللي هقولها تاني اللي انا استخدمتهم عن تجربه، ولله والله النصيحه لله. الروفاكال جميل جدا. وممكن تستخدم والاملاح المعدنيه برضو، بجانب برضو الاكل بتاعك. يعني احنا برضو مش هنعتمد على مثلا بالنسبه للكوكتيل مش هنعتمد مثلا على الفلارس واللب باستمرار. لا، في عندك مثلا جزر، خيار، ممكن حته تفاح، اي حاجه من الحاجات دي كلها. شكل وحط كتير. مثلا لو اي حاجه خضراء، عود جرجير،
لو متاح في مكان انت مثلا ممكن تقدر تجيب فيه مثلا ايه، حزمه برسيم كده صغيره كده ولا حاجه، احط لهم لكل حاجه عودين كده ولا حاجه. الحاجه الخضراء مهمه جدا للطيور في الوقت ده، وخاصه في الشتاء. التدفئه برضو لها عامل مهم جدا. يا جماعه طيور الكوكتيل عامه في الشتاء بتبقى محتاجه الدفى، محتاجه مكان دافي، محتاجه مكان مقفول. مش زي الاسترالي، مش زي الحاجات التانية، لا بيبقى الكوكتيل عامة حساس شوية. فدي كانت معلومتي ليكم النهاردة، وكان أو يعني كلكم أكيد يعني الناس اللي هي خبرة وفي المجال وعارفين الحاجات دي كلها. بس في ناس مبتدئة زي حالاتي كده، لا عن تجربة أنا ماشيها واحدة واحدة واخد السلم من أوله. أنا بقول لكم ملخص الموضوع. لسه مبتدي في الروفاكال جميل جدا، ممكن تستخدمه للطير بتاعك، وربنا يوفقنا ويوفقكم لما يحب ويرضى. والسلام عليكم ورحمة الله.